بسم الله، اول حاجة نقولوها بسم الله. هنا درنا لهنا البوراك كنا نحيتو، ها درنا قسمها على نص. علاش؟ باش ما تجيش البوراكه ثقيلة، parce que حنديرو البوراك تاع البطاطا هكذا. كي تكون هكذا بوراك فيه غير ال thon ولا كروفات ولا نستعملو كامل الورقة هذيك اللي تزلج لهنايا نديروها لهنايا للداخل، وهذيك الحرشه نديروها لبرا. اول حاجة نجيبو هكذا، نجيب كيما تشوف هنا البطاطا. هنا ما نستعملش بزاف، ça suffit غير نستعمل هكذا. البطاطا تكون باردة باردة باش تعرف تشكلها. كي نديرو البطاطا هكذا، البطاطا واش فيها؟ هذه بطاطا غليناها، شوية بصله، شوية معدنوس، شوية خلط الزيتون الخضر مع الزيتون الكحل، ودرت فيها صفار بيضة، خلطتها وزدت لها شوية فرماج ثاني وخلطتها. واش حنديرو الحشو لهنا؟ حنديرو le poulet. le poulet نفس الشيء، ما نستعملوش بزاف، لكن قبل le poulet نحبو باش نغونفورسيو le goût، surtout الناس اللي يحبوا الفرامج باش يجيك بوراك مفرمج. هنا استعملت le goût ايدام. هكذا نجيب le fromage، هكذا نجيب، نكثر ولا ما نكثرش؟ نكثر. هكذا نحط باش يجينا بوراك مفرمج. الله الله، voilà، صح. واش نديرو؟ نديرو شوية هذا le poulet. هنا جبنا صدر تاع دجاج، حمسناه مع شوية تاع بصله، درنا فيها مغرفه تاع قهوة تاع موطارد، ودرنا فيه المعدنوس والبصل، فلفل اسود وسكنجبير، donc وشوية قريفه، والصح كاع في القريفه يعني تعطيك هذاك le plus de goût. انا نحب نستعمل يديا في طيابي. نديرو هكذا، نشوف، voilà، ما نكتروش، نديروها بوراكات صغيورات، voilà. واش نديرو؟ ندير هكذا ونعاود ندير هكذا، راك تشوف هكذا، استنى، نديرو هكذا وهكذا. ومن بعد واش ندير؟ نروح نلف غير بالعقل، نجيب ال pinceau باش نديرو بياض البيضة. ومن بعد واش نديرو؟ قلت لك نديرو هكذا، نجيبو بياض بيضة نديروها هنا في الحواشي هكذا، voilà. donc صفر بيضة نحطوها لهنايا، والبياض بيضة هي اللي نشدو بها البوراكه ديالنا. غير بالعقل، غير بعقلنا. شفناها ما شدتش، نشد البوراكه بهاد عاود وندير له هكا هكذا هكذايا، voilà. دير تشوف هنا، حطوها قباله هنايا. بسم الله.